نتواجد داخل منزل في جماعة كزنة يتعرض للسرقة والتخريب من طرف أشخاص مجهولين اقتحموا المنزل نهار اليوم وقاموا بسرقة محتوياته، مستغلين سفر العائلة إلى مدينة أخرى لقضاء أيام عيد الفطر رفقة أقاربها. الناس هادو كيستغلوا العطل المدرسية باش كينفذوا العمليات الاجرامية. خيط ولا السلك باش يحلوا الساقطه من الداخل، كيديروا السلك ويجروا الساقطه. الساقطه راك عارف كتجر facile. اول حاجة كنشكروا ايكوبريس على الاستجابة ديالها واللحظة اللي اتصلنا بها، وكذلك عناصر الدرك الملكي اللي استجابوا في الحين، لان اتصل بيا الجار ديالي مع على الساعة 1:15 تقريبا اليوم. كيخبرني بانه شاف شي واحد خارج من الكراج، من الكراج ديالي، تبعوه باش يشدوه هرب لهم. ومع العلم انه كان déjà حنا وقع عندنا مشكل ديال السرقة في شهر 1 في نفس العطلة المدرسية. بيا قال لي لقينا واحد داخل الكراج، بغينا نشدوه هرب لينا، مشى اليوم مع الدراري اللي خاوية هنايا، قال لي خصك تجي. جيت في الحين، يعني خليت كل شيء، سمحت كل شيء في العائلة في الدار البيضاء بندوز معاهم العيد، ما كتبش الله، سمحت في كل شيء. جيت كنشوف، ما نكذبش عليك، في اول لحظة فاش حليت الباب ديال تحت بان لي الموس السكين ديال الكوزينة ديالي تحت، عرفت بانه ما وصلوا عندي الفوق، باينة واضحة. طلعت كنلقى هذه الحالة هذه كتشوفوا، يعني الباب ديال ال appartement مهرس، دخلوا منه السيغمون، دخلوا منه باش يقدروا يهرسوا من الداخل، يتحل الباب كامل. داو لي 3 تلفازات. فاش دخلت، اول حاجة تاعت الانتباه ديالي ان الحوايج ديالي مشيت تمايا. دخلت لهنايا كيف كتشوفوا، داو لي التلفازه ديال البيت فين كيجلسوا ولادي وداك الشيء. قلبوا، حلوا مجوره، قلبوا، حاولوا يشوفوا شنو كاين، يسرقوه. في البيت اخر ديال الاطفال ديالي كذلك، هما دخلوا هنايا، ريت له كلشي، جبدوا الحوايج ديال ولادي، جبدوا كلشي هنايا كيف كتشوفوا. داو لهم تما التلفازه ديالهم، تما التلفازه ديالهم. دخلوا عندي البيت الناس ديالي كيف كتشوفوا الاخوان الحالة، داو لي التلفازه ديال البيرو ديالي باش كنخدم، حلوا المجوره، حلوا كلشي، حلوا ال dressing هنايا تا هو، داو الحوايج، داو كلشي. كنكتشف انهم داو المجوهرات ديال المدام ديالي، 3 دبالج ديال الذهب وواحد المبلغ مالي. هنايا انا ملي شفت الكوزينة حالين كلشي بداو كيهبطوا هنايا في الاواني، تا هما باغيين يديوهم ال serrement، هما كيعزلوا شنو غيديو شنو ما غيديوش. مشاهدينا الكرام، يبدو ان مصالح الدرك الملكية عثرت على اثار مهم قد يساعد في فك خيوط وملابسات هذه الجريمة. كما تشاهدون في الصورة هنا البصمات واضحة جدا وسط الكوزينة هذه، يعني حلوا كل شيء كتشوفوا كما كتشوفوا. وكيف سبق قلت، الحمد لله دابا معايا العناصر ديال الدرك الملكي، كاينه الفرقة ديال التدخل السريع اللي جات معايا في الاول، وحاليا التحقوا بين الناس ديال مسرح الجريمة كيقوموا بالعمل ديالهم مشكورين. الفرضيات اللي عندي انهم هاد الناس هادو كيستغلوا انهم منطقة مازال مع الاسف انه غير مجهزة، الرخص ديال البناء مازالت الناس كتعاني منها هنايا، والناس كتندد بهذا الشيء هذا déjà. اتصلوا بالسلطات، اتصلوا بسميتو بالناس مسؤولين على مجلس المدينة باش يحاولوا يفكوا لهم المشكل ديال البناء، لانه انا متاكد انه عمرات المنطقة هنايا ما غيبقاش هذا الشيء. انا عندي هذا الباب هذا هو اللي كندخل منه السيارة ديالي، هو هذا الوسطاني اللي كتدخل منه السيارة ديالي. du coup كنلقى هنايا دايرين الحجر. alors ce qui fait شنو هذا الحجر هذا كان عندي هنا ياك، هذا الحجر هذا اش كيديروا همايا؟ هذا الاستنتاج ديالي. حاطين الحجرات، جيت انا مثلا لقيت الحجر غنحيدو، غندخل الطوموبيل، غندخل بحالتي بحال ما كاين والو. من بعد هما غدا ولا بعد غيجي يشوف les repères ديالهم، الا تحيد الحجر ce qui fait الناس كاينين، ما تحيدش الحجر راه حتى واحد ما كاين، وداروا العملية ديالهم. قالوا محلول سدوا الجيران ديالي توصلت هنايا باب الكراج، غير الدوز الجيران ديالي توصلت انا هنايا، الباب بقينا هذا اللي محلول، هذا لقاو هذا محلول، ولكن على ما يبدو انهم استعانوا ب هذه العملية اللي 100% 100% على ما اظن 100%. انا شوف تنسيقيه الزهور مرارا وتكرارا دارت وقفات احتجاجية قدام الولاية، وداروا شكاية وداروا دعوى قضائية ضد جماعة كزنايه باش يسلموا لهم التراخيص، لانه انا فاش شريت انا هنا l'appartement ديالي، انا شريت ال titre foncier ديالي، يعني شريت كاين l'éclatement titre، كاين كل شيء، يعني واخد l'appartement ديالي عن طريق ال notaire بالقوانين ديالها، عن طريق بنك تشاركي، يعني légal يعني. ولكن الناس من بعد 2021 فاش وقع المشكل ديال الرئيس السابق الادريسي، توقفوا الرخص. الناس عندهم البقاعي ديالهم، عندهم بقاعي ديالهم وعندهم رخص جماعية للبناء، ولكن موقفين لهم كل شيء. علاش؟ الله اعلم.